ترى فيهم كل جبتوا رجال اعمال لحلح بهم، تعاملوا معها بالكدا، لا يقولون نحبوا مع حمادي، لا قلت لهم راهو الشيخ خير. Mon plaisir من الاول للاخر ما دفعوش فيه حتى مليم، من ال réseau، من التليفونات، من الكمبيوتر، من الدنيا اللي تصوروا في بالك كل معناتها جهزتوا لهم من de A jusqu'à Z. كنت نمشي حتى المعاد نجيب من عنده الفلوس باش نهزهم من Mon Plaisir، وبدلت معاه نمشي معاه لقطر، يبدا ياخذ بالمليارات، ياخذ فيهم بالورو، فهمت؟ قدم حقائق يمكن، يعني هذا على مسؤوليتنا الخاصة، يمكن أن نتعرض حياته للخطر.